أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي الزرت سلمت فرقاسنك سيدنا محمد تصليت نربي فلاس تنتروانسا دويدا سيغان كرادم دوكالنس دويدا دي تبعان أرسل كل يقرن الدنيت أيتما يستمع أيوا السلام نربي رحمة النساء البركان سفلاتون أيوا هاي رد غدون من قرقسي وليونا دي غير ربي اللي غرنا داغ سوالاغ نظمت اللي نظم الإمام البصيري في سردو ربي تبارك وتعالى يسمى ناس البوردة. أيوا هاي اختلو حتي زورنا اللي غاقيسي سوال الإمام البصيري في سردو ربي تبارك وتعالى في تايري نسيدي النبي محمد تظليت نربي فلاس. أيوا بسم الله. أمين تذكر جيران نبي دي سالم ياي أمين تذكر جيران نبي دي سالم ياي ما زجت دمعا جرى من مقلة بدمعي ما زجت دمعا جرى من مقلة بدمعي هاتي الناس ديكتي غد جارنا هاكوين ايدي مطاوناي هاتي الناس ديكتي غد جارنا هاكوين ايدي مطاوناي خلط دي دم دوامان أرى لا غرس بيرغاي خلط دي دم دوامان أرى لا غرس بيرغاي تنظم تدي زوارن إن قيس الإمام البصيري أفلا سردو ربي تبارك وتعالى إن الزغليخ تكتيغ أتجارن اللي يزدغن غبيدي سلامي بيدي سلامة إلا إن مكة المدينة المنورة. إن الإمام البصيري في سردو ربي تبارك وتعالى غارت كتير أرني تلا أردي تلقن تولنينو إيوامان يخلطن دي دمن وكان هنغال التكتي غتجرن وحبيبه تلفغ ورسول السنغ مرد لهوغ وكان يوريغ غارسي مطونا لالا هذيك يوريني مطونان خلطن دي دمن الزغلي غاسول ورزراغ أحبيبينو محمد تظليت نربي فلاس ظلو قدامتي إن غيو مرقنت ورسلو في غاد زرغ وكانوا جوج التوغ أرتيد بداك تيغ نتان ولا أتجار ننس اللي يزدغن تمانس وكان نكي أرهل يلا أشكو غايل اللي ريغ ورتو فيغ مدريغ ريغاد زرغ حبيبينو محمد دوا تجار ننس وكان ينغيب در البوصيري أفلا سردو ربي أحبيبنس هني قاتو رقاس نربي محمد تظليت نربي فلاس وكان تايري ورقاس نربي يويتد الزغ تايري ليلان ينقرسي دي ربي دور قاس نسا نتا الدورة من وقور اللي تيلين ينقر يسمك تسيديسا ورقس تيلي تايري ورقاس نسا وكان يمدوكا نسيدي نبي تظليت نربي فلاس وسيند ولاو ننسنا دي قويا نسنا عمر تنين ستايرو رقاس نربي وكان هالنار بدات تيرين أتتبعن أرقاس تظليت نربي فلاس أتسكرن غيك اللي يسكر كلو ما ستزرن يسكر وكان ما خسيدي نبي تظليت نربي فلاس أي اللي غي عزا داري مدوكالنس ولا كلو اللي داري عزا ماخ شكو هني الناس كلو ما دار عزا غدونيت رديتي يلي إزدغ ديغ الجنتا
ما نقوتينا إن تلي غنيوفا أخدام نستوبان يختكرا إزرات سيدي النبي إسديد أركاي تنقص غير خسنس إن سيدي النبي تظل تنربي فلاس مكة غنية توبان إزدقيك تماضونت أركات تضعف أركات تنقص يخسنك إن يستوبان هوي أيرقص نربي والتماضون تقيلا غير خسنينو غيلي يغن إيجاد أرسوين يما غيكا غدونيت أيرقص نربي هاتي اللي غديك أرك زراغ تزرتي أسكا غلي خرتا راتي لي تغوض غار إلي غنكين غواياط وركسو الزراغ أيرقص نربي ريين غماركينك أوهن غيكاد أي صدعفن غاكودان أين سيدي النبي تظل تنربي فلاس إي توبان فرح يا توبان هن غيكاد نمون غدونيتا أرن نمون غلي خرت كيان ولا كل ما الدال عزا وكان سبحان الله كل ما إلا نغلجنت أي الناس ديدرن غوغيونس يترزدني تغل قداماس غارة ديدر كرانيان غوغيونك تريتا السيس ساولتا يترزدني تغل قدامك جمع الديس وكان غيكات كله إفكات سيدي ربي يولي إيرا عزان دارس غيس مكان نسا يشكشمتن سلجنت نسا نمود نسيدي النبي سيدنا بلال فلا سردو ربي تبارك وتعالى اللي غيموت سيدي النبي تظلي تنربي فلاس إن ديغ فنسا يخصاد زرغ ماني سافتو والرسول غيد الجورة يفتو دار سيدنا أبو بكر الصديق فلا سردو ربي تبارك وتعالى إن سهاتين كين ورسول الزدراغ هاد الجورة غيد اللي يغسل وراد زراغ أرقاس نربي أشكو كيختين اللي غبدا ديسا غيد ولا زال غيكاد وراد سول زراغ يخصها تفتو هتسكار غاي اللي يد اللي سكار اللي غيسول اللي تبرح إما غدمتنا الديورين صغاراس اللي الصقرة تبرات اللي سديوزن سيدي ربي غيكاد يفتح دار ربي يخصها نبيكس أنسكر غاي اللي يد اللي سكار إن سيدنا أبي بكر فلا سردو ربي تبارك وتعالى وهو يا بلال نراك أديخ تقاور تغيد عاور تفتوت إن سيدنا بلال فلا سردو ربي يا سيدي يا سيدي أبي بكر يغيت صغيت تكستييد زغدوفوس ومايا ابن خلف تريتي يغفنك هاي الدوفوسنك والرغماني يغيت صغيت ترزمتي فود من ربي أيوا خي هاد فتوغ هاد زوغا غولانكي هاد تبرحاغ في ربي أو كون ضيم الطاون غوال سيدنا أبو بكر إنسو يا بلال هانا اللي سكرخت فود من ربي ماني تريد السيس تفتوت أكسيس أزنا إن سيدنا بلال أزني سبيت القدس أشكو الزريغ ينطرف ختو درتينو غمكا الزريغ ينطرف غ المدينة المنورة اللي غتكمل غاي اللي يبقى نختو درتينو غبيت القدس أشكو إمود داسيس سيدي النبي يزايد إمود سكيس سيجنوان الناس واخا يزن سيدنا أبي بكر الصديق أفلاس دور ربي تبارك وتعالى الشام إزدا غيس أي اللي غيس يموت اللي غيفتع سيدنا عمر ابن الخطاب أفلاس دور ربي تبارك وتعالى أميري ممن سبيت القدس نتان
تكرا غير الدكان ورقاص اللي دي بقان في تنسبيت القدس أفني نجس سيدنا بلال غار زرانتي بالدكان ورقاص ننسي سيدنا عمر يا أمير المؤمنين يخصت نيتي بلال أيد غيك اللي تودان يرقص الناس نيت سيدنا عمر ودني يا بلال ود يغري سيدنا بلال يبدو إن الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله في السنيت أول ناس نتاون تغير أريالا ورسول إصدار يكمل لدان يكتي دغيك اللي يسكر لو قدامو ورقاص تظل تنربي فلاس يقوزد يفدم الدكان ورقاص كل ورا اللان كتيند أرقاص وخا جوتو التول يسكت ياسند لدان بلال كيان أرلان اللي كان الديواني البصيري فلا دور ربي تبارك وتعالى أفينا من تذكر جيران بيدي سلامي يمدو كان سيدي نبي تظليت نربي فلاس اللي خسفلدن إتاقيتن بلال اللي مسفليدن اللي غديسني لا سيدي نبي تظليت نربي فلاس أرلان أشو غصن سفلدني تاقيتن بلال ورديسني اللي سيدي نبي تظليت نربي فلاس ذي كانتني السلان ذي كذا فينا البصيري فلاس دور ربي تبارك وتعالى يختكتيغ أتجارن كتيغ غير اللي غاتجاورن سيدي النبي كتيغ غير اللي غادي سنفتو كتيغ غير اللي غيلا سيدي النبي تظليت نربي فلاس كتيغ غير اللي غادي سنيت مناقار غديت كتيت كل غيكات هاتي راه يبقى الحال إيرا التلات إيرا تخلطني مطونة دي دمر الزغوال ننك وكان غي كان فينا البصيري فلاس دور ربي تبارك وتعالى أمين تذكر جيران النبي دي سلامي مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي وكان ما يجران أي اللي غدكوزني مطون غوال خلطن دي دم يكتيد غارة جرن كويزند إمطون خلطن دي دم يغدي كتي سيدي النبي تظليت نربي فلاس مرة دكوز يزايد الإمام البصيري فلاس دور ربي تبارك وتعالى إنا أم هبت الريح من تلقاي كظامتيان أم هبت الريح من تلقاي كظامتيان وأومض البرق في الظلماء من ضميان وأومض البرق في الظلماء من ضميان يزدري حد سوقناي تيريتاك شمسولين واي يزدري حد سوقناي تيريتاك شمسولين واي نغدو اسمان نغيض داديوتن زغودر نظامي نغدو اسمان نغيض دادا يوتن زغودر نظامي ايت ما يستمع قد غنشد لنا السعتاد أردخت السعتيادنا من نقر داغ ديون سوالي ونيادنا يغير ربي اللي غنيت راداسيغ أول الزغيوالي وناد اللي فين بيداغ غيكاد هو السلام ربي رحمة نسا البركة نسفلاتون.